Hello everyone, welcome to the شو عم تحكي podcast. على هالبودكاست حنحكي عن interesting dynamics تبع successful brands, artists و products. حلقة اليوم حتكون عن Supreme. Supreme هي براند it was founded in 1994 by James Jebbia بنيويورك سيتي، وأول ستور كان موجود بسوهو باللور بارت اوف مانهاتن اللي حنحكي عن أهميته بعدين. جابيا خلقان باليونايتد ستيتس بس راعش باليوكي at an early age. هو كان كتير interested بالروك ميوزك مثل ديفيد بوي وتيركس اللي كان يسمع لهم بعد البريك بالشغل، وحتى بلشنا نشوف a small glimpse عن his interest بالتياب وغيره. كان بالويك اند يروح على لندن يوزنج مصرياته ويروح في يشتري فيهم تياب. At 19 years old هون بقرر يرجع على نيويورك in 1983. هون بلشنا نشوف أول مرة عم بيختبر البزنس تبع الكلوذينج اندستري، واشتغل كسيلز اسيستنت فور a minimal ستور كان اسمه باراشوت يبيع فيها سكيتبوردز وكلوذينج بسوهو نيويورك كمان. In 1989 رجعنا شفنا مرة تانية a second experience بالبزنس، وهون فتح his own اسمها يونيون NYC. كان بهيدي البراند اللي فتحها بسوهو نيويورك كانوا يبيعوا فيها بريتش جودز كلوذينج أكيد. وهالفنتشر بلشها مع ماري آن فوسكو اللي هي كملت بيونيون من بعد ما بلش سوبريم وكمل. بلشوا أول شي بيعوا بالفلي ماركتس بسوهو، بس بعدين دي شفتت تو اي فيزيكال ستور. جبنا سيرة سوهو كذا مرة، خلينا نحكي شوي عن أهميتها اللي أسست كرمال نيويورك وأسست لسوبريم ذات الوقت. سوهو كان عندها دور كتير مهم بالأمريكان ريفولوشن. هي ديستريكت بقلب لور بارت اوف مانهاتن بنيويورك سيتي. بالهالريفولوشن كانت هالأرض لشخص واحد. بعدين بعد الريفولوشن صار عنده مشاكل فاينانشالي هذا الأونر، وبعدين قسم هالأرض واضطر يبيعها، وكان بذات الوقت ما في كتير ديفلوبمنت فيها. لسبب هي إنه كان في contamination بالسراوندينج بوند، وهالشي كان an important water supply system لكل نيويورك بوقتها. هلا in the early days تبع 19th century هالبوند كان purified تقريبا in 1810 1811. وهون سوهو بلشت تكبر وتنمى، وبلش العالم تجي تعيش بقلبها. البيلدينجز were decorated مع كاست ايرون وميسونري to modernize هيدا الاركيتكتشر ويعطيها شوية حياة. وشفنا هيدا الترند موجودة بكل USA كمان. بذات الوقت صرنا نشوف الكوميرس بالاريا عم بيزيد مع الاوبنينجز تبع نيو شوبينج ديستريكتس وثياترز وغيره. هلا in parallel بلشنا نشوف كمان illegal activities عم بتزيد مثل drugs, prostitution وغيره. هذا الشيء دفع الميدل كلاس residents يطلعوا برات هيدا الديستريكت. هذا الشيء خلى سوهو للسمول مانيفاكتشرز مع الامتي ريزيدنشال بيلدينجز. basically tall buildings كانوا occupied باللور فلورز من small manufacturers بيعملوا قصص يدوية وغيره، والتوب فلورز كانوا unoccupied. وبعدين صرنا نبلش نشوف ترند بال1960s where artists عم بلشوا يجوا على هول الابارتمنتس ويقعدوا فيها لكذا سبب. واحدة هي natural light اللي بيكون موجود فيها من ورا شبابيك اللي كتير كبار، وبذات الوقت كان الرنت كتير رخيص. هالشي خلى بال1960s يرجع يخلق هيدا الترند بسوهو ونرجع على الكاركتر اللي كانت قبل. تنرجع نحكي شوي عن يونيون هو ستور operated very well و introduced a new concept اللي هو street wear. كانوا يبيعوا فيه small premium brands من اليوكي وغير اليوكي، بس basically كان في بس يوكي براندز أكتر شيء، وخلقوا ترند اللي هي صرنا نعرفها هلأ بستريت وير. in 1991 اجت الفرصة يشتغل مع شون ستاسي. ستاسي كان عنده براند سميها كمان ستاسي. كان هو surfboard manufacturer بكاليفورنيا، بس he expanded to Europe وكان بده حدا يساعده to expand على سوهو نيويورك. هون قدر يشتغل مع جابيا كرمال يعملوا هالاكسبانشن. اول شيء هي ستاسي كبراند بلشت as a surfwear براند بيعوا تياب للسيرفرز وغيره، بس بعدين it was adopted by the skateboard community وهيب هوب artists. هالاكسبانشن كان كتير مهم ليونيون ولستاسي. هالشي خلى يزيد الاتراكشن للستورز الاثنين، وبذات الوقت على الريفينيوز. هون بلشنا نشوف اكتر الستريت وير موجودة بالكوميونيتي اكتر واكتر. الفكرة الاساس اللي خلقت من وراها يونيون هي to sell cool items لليوث while capturing هالكرياتيف فايب اللي كانت موجودة بالكوميونيتي من ميوزك وارت وكلوذينج اللي هن they wanted to reflect it بالفاشن. خلينا نحكي شوي عن هلا السكيت بورد كلتشر اللي كانت موجودة واللي كانت عم تنمى باللور بارت اوف مانهاتن مطرح ما كان موجود سوهو ديستريكت.
تنحكي شوي عن الكالتشر تبع سكيت بوردينج حنحكي عن شغلتين، واحدة هي الكلوذينج وشغلة تاني اللي هي the reason ليش صار فيها الرايز بالكالتشر بنيويورك. أول شي بالكلوذينج كان مقسم لكذا شغلة، وحدة اللي هي الفلات والكولرفل شوز اللي بنعرفهم مثل الفانز وغيره. هذا الشيء كانوا يلبسوه كرمال يكون عندهم فول جريب على السكيت ويقدروا يكونوا مرتاحين بكل التريكس اللي عم بيعملوها. وزيت الشيء بيتطبق على اللوس توبس اند بوتومز اللي هن تي شيرت، شورتس، جينز وسويت بانتس. وكمان كان في الهاي سوكس، لكلهم سوا يخلقوا هيدي الترند تبع الكول كلوث والدينجرس فايب. تنحكي شوي هلا عن ليش صار فيها الرايز بالسكيت بورد كلتشر بنيويورك. السكيترز بوقتها كانوا يحضروا فيديوز عن people in California skating بامتي بولز بسكيت باركس، وهالشي كان بعد ما عندهم اياه. بقلب نيويورك they used to roam بقلب السيتي و explore life بقلب نيويورك اللي هي a vibrant city. وبذات الوقت they used to express themselves using التريكس اللي بيعملوها على سكيت بوردز. وبتجي كمان من هالفيلينج تبع الاتشيفمنت من وراء الريبيتيتيف فيلير. هالشي خلق فاميلي فايب بقلب هالكوميونيتي، وهذا شيء قوى هالكوميونيتي وخليها تصير رياليستيك. وهذا الشيء اللي جذبه لجابيا ليكون بارت من هالكوميونيتي، او على القليل يتعلم عن هالكوميونيتي ويجرب يفهمها. at this stage فينا نحكي شوي هلا عن الدايركشن اللي عم بيروح فيها جابيا. we can create a summary profile عنه. مثل ما حكينا بيحب الروك ميوزك. he is directly involved بالسكيتبورد كوميونيتي خصوصا بسوهو، و he understands الكالتشر اللي موجودة فيها من وراء كل his experiences بيونيون بباراشوت وغيره. وحتى بقلب السكيتبورد كوميونيتي from a business perspective هالكوميونيتي كان كتير structured، وهذا الشيء خلى يخلق هيدا الماركت وكان very favorable للpotential ventures اللي معقول واحد يفوت فيها. هيدا الشيء خلى جابيا يكون عنده a specific focus على هيدا الباث، وبذات الوقت يكون part من هالgrowing industry اللي موجودة بنيويورك اللي هي السكيتبورد clothing. This is how Supreme was created in 1994. أول ستور كان موجود باللافايت ستريت اللي هو كان وقتها شارع very quiet، بس كان فيه شيء مميز اللي هو كيث هارينج شوب. كيث هارينج هو an American pop artist بلش بنيويورك وكان عنده بصمة كتير كبيرة بالبوب ارت. هيدا الستور أول واحد اللي فتحوه تقريبا كلفون $12,000 to set up، وكان an old office. Understanding هيدا الكالتشر بالريجين و he was very admired by it، بس كمان he was not part of it. Jabia's vision of Supreme كان إنه تكون an attractive space for skaters to hang out. هلا to achieve it he designed his business بطريقة تكون هالenvironment targeted للcustomers تبعه. أول شيء تنحكي عن لوجو. the famous logo اللي بنعرفه هو it is mainly based of a conceptual artist وكولاجيست اسمها باربارا كروغر. her work consisted of black and white photographs in the background with white on red text in the center. the other logo كمان استعملوه بكذا collection هو Supreme with an accent على أول إي. It was also inspired by a French modernist designer كان اسمه أندريه كوراج. تنحكي شوي عن اللوكيشن والديزاين تبع الستور. أول كم employees بسوبريم كانوا skaters that were part of the skateboard community بقلب نيويورك. هيدا الشيء دفع السكيترز يجوا على الستور to hang out، لأ مثل ما حكينا هالكوميونيتي كان فيه الفاميلي فايب everybody knew everyone، وبذات الوقت كان فيه هيدا word of mouth كلهم كانوا يجتمعوا سوا to hang out ويتسلوا. وبذات الوقت التقسيمة بقلب المحل كانت انه الكلوث بيتعلقوا على البريمتر تبع الستور، وهيدا الشيء بعده عم بيتطبق لليوم. كان كرمال السكيترز يقدروا يتجولوا بقلب الستور على السكيت بوردز تبعهم. ميوزك كمان it was played in the store، وفيديوز مثل محمد علي كلي فايتس ومشاهد من فيلم تاكسي درايفر تبع روبرت دينيرو كانت موجودة بقلب الستور. هيدا الشيء كان to attract people من برا ليفوتوا على الستور. تنحكي شوي عن البرودكت. أول برودكت نزلوه كان basically 3 types of t-shirts. أول t-shirt هي the simple one مع البوكس لوجو اللي كلنا بنعرفها، في the afro skater t-shirt وفي the taxi driver t-shirt. بعدين they introduced الهوديز والكابس يلي حنحكي عنهم بعدين والسبيشال ريليسز اللي عملوهم. هيدا الشيء خلى سوبريم يكون customer oriented و they focused على ستايل يلي التشيلدرن بدهم اياه كرمال يكون عندهم هيدي الكول فايب. شيء كتير كمان ميز سوبريم هي ريليسز اللي كانوا limited in supply.
هالشي خلق value بالبرودكت تبعهم، وهالشي زاد الديماند للبرودكت تبعهم يلي جاي كمان من الكولابس مع other important brands يلي حنحكي عنهم أكيد بعدين. هلأ حكينا عن الأسنس تبع سوبريم، خلينا نحكي شوي عن الامبورتنت ايفنتس يلي ترمز للسوبريم كولتشر وخليهم ينجحوا. So in 1995 نزل موفي اسمه Kids. هذا الموفي كان مركز على a group of New York skaters. They are roaming in the city doing illegal activities مثل drugs و underage drinking. هالموفي كان عنده a direct relation للإكسبوجر تبع سوبريم لسببين. واحد، الموفي كان low budget. 2، اللي عمل الفيلم كان very close مع الامبلويز بقلب سوبريم اللي هن كانوا سكيترز. سو هذا الشيء جبر السكيترز بقلب الفيلم يلبسوا سوبريم كلوثينج. وبذات الوقت هيدا الفيلم بيرمز دايركتلي لليوث كولتشر بنيويورك بال90s يلي هي سوبريم كان دايما was centered around. So at that time they used to place كمان سوبريم stickers على skate parks و posters وغيره as a way to say that it passed the vibe check, which is also representative لها skateboard community. They were always able to be true to their identity. بهالوقت كمان they were sued by Calvin Klein for placing stickers على ad نزلوها in 1994. So هيدا الشيء خلى سوبريم يكون أكتر exposed للchildren بقلب هالكوميونيتي. In the same year they were featured ب Vogue magazine و they were compared لشانيل لسببين. واحد إنه they are aware of what their brand is, و two they are true to their identity while also having a small price tag. So in 1996 بلشنا نشوف celebrities عم يلبسوا Supreme clothing. One famous example هو تبع الهيب هوب رابر MCA اللي كان بارت من الفيمس 90s Beastie Boys group. هيدي الصورة تصورت مع الدلاي لاما قبل ما يصير a Buddhist. So throughout the rest of the 90s صار بلشنا نشوف أكتر collab ideas و products عم بيعملون مع غير brands وغيره، وهيدا الشيء أكد على فكرة إنه Supreme they were always known for great ideas و great execution. So خلينا نحكي شوي عن المين collaboration قبل 2000 يلي كانت كتير مهمة لنجاح Supreme. So in 1996 عملوا collaboration مع Vans، نزلوا الأولد سكول شوز. So Vans بوقتها كانت كمان a brand عم تكبر، وكانت بعدها طالعة من كولاب مع مارك جيكوبز ويستعملوا نيو ماتيريالز للشو تبعهم، وهالشي ساعد يقوي البراند تبع فانس. So هيدا الشو اللي نزلوه it is still a classic and iconic skate shoe. In 1998 كمان نزلوا a Keith Haring t-shirt. So هيدي التيشيرت was released 8 years من بعد الدث تبع كيث هارينج. وهاد التيشيرت كان كتير مهمة لأنه it represented the essence of 90s pop culture. هي التيشيرت كان عليها صورة، هالصورة كان جاية من هارينجز 1986 dog painting. So بال2000 منشوف collaboration كمان كتير مهمة انعملت مع Padmore and Barnes اللي هن they were previously owned by Clarks، ونزلوا الكومفتبل شو اللي معروف عند كلاركس وجي اوكس وغيره. So هيدا الشو كان ملبوس من كل العالم بنيويورك من كل الأعمار. بس قبل 2000 حبوا يركزوا أكتر على partnerships مع other brands. This is why عملوا هيدي الكولاب مع Supreme. So نزلوا the M345 Sahara boot. So هون بلشت Supreme تكبر وهول partnerships يكتروا، حتى بلش الكل ينتبه لهم، خصوصا نايكي بوقتها كان عندهم skateboard collection تبعهم، كان عندهم wide presence باليو اس. So in 2002 they released the Nike Skateboard Dunk Low Pro. هذا الشيء كان in collab مع Supreme، وهالريليس it was considered as the first time people stood in line قدام الستور. كانوا الامبلويز عم يوقفوا كسيكوريتي to control the amount of people going into the store كرمال يشتروا هيدا الكولاب شو. رجعوا in 2003 نزلوا the high pro version تبعه كمان. At this stage بلشنا نشوف Supreme عم تاخد الاتنشن تبع every player بالاندستري، كبار وصغار. هلا while keeping the essence تبع Supreme بإيش ريليس they have increased the reach تبعهم لcustomers برات skateboard community. So in 2004 فتحوا their second location بلوس أنجلس كاليفورنيا، وين مطرح كان موجود famous skaters مثل توني هوك وغيره، which is also considered as the hub for skating. So هالستور كان تقريبا double in size while having the same features as the New York store مثل wide doors, parquet floors, clothes being hanged on the perimeter of the store. So another important release لسوبريم كان الكيت موس t-shirt اللي حكينا عنها قبل شوي ب 2004. So since هالستيكرز صاروا موجودين وين ما كان بنيويورك على هالقد كامبين، سوبريم قررت تحط كل الاد مع الستيكر اللي حطوها على t-shirt وقرروا يبيعوها. So هالشي اجت من بعد اللوسوت تبع CK يلي اجاهن كمان غير lawsuits
اللي هن cease and desist orders من غير parties مثل ال NHL وغيره. So in the following years هون Supreme it was able to partner مع large brands مثل ليفايس، جون بول غوتيه وغيره كمان. وبذات الوقت ركزوا على كولاب مع pop artists. هلا even though they had a large customer base الايدنتيتي تبعهم بقى هو ذاته as a skate shop. So هالكولاب ساعدوا يكبروا الديماند وبذات الوقت يكبروا البوبولاريتي تبع سوبريم بكذا طريقة. وحدة هي من وراء البوب ارت. So البوب ارت بال2000 بلش يزيد مع الريليس تبع كوز كومبانيون من 1998 يلي حنحكي عنهم بغير ابيزود اكيد، وكيث هارينج. شغلة تاني كان the limited supply تبع each collab خلقت نيش audience بكل ريليس. So هيدا الاودينس اللي عم بيشتري من هيدا البرودكت كان فان من سوبريم وبذات الوقت البارتي التاني اللي عم تعمل الكولاب معهم. So هذا الشيء كان كتير مهم لسوبريم لسبب انه كل ريليس عم بيعملوه كان تارجتد ل specific people بكل audience اللي هن حيكونوا فان لسوبريم وللبارتي التاني. So شغلة تالتة كانت الكولابوريتد بارتيز اللي عملوا معهم كل هالريليسز هن كمان talented people. So they also succeeded برات الكولابوريشن. هذا الشيء كان كتير مهم. ليش؟ كان في بس an authentic creative environment. So الجول تبع كل حدا مش يستعمل التاني تا يكبر حاله ويحسن سمعته using الأودينس تبع تاني جروب. بس هيدا الشيء خلى اثنيناتهم يشتغلوا سوا يخلقوا masterpieces كرمال اثنيناتهم سوا يطلعوا للnext level. وفاينلي according to James Jebbia قال انه people are starting to wear what they like. هيدا الشيء كان كتير مهم. So هيدا الشيء فينا نترجمه بطريقة انه people are not only focusing على البراند's position بالماركت بس على الاتراكتيفنس وكواليتي تبع الايتم. So هون السوبريم نجحت تكون a luxury brand a luxury streetwear brand خصوصا، وهالشي كان كتير مبين بال 2012 كوم دي غارسون collection اللي كتير مشهورة. هالcollection it featured the polka dot hoodie مع الباكوردز بوكس لوجو بالنص as the iconic item بالcollection. وتاني ايفنت كانوا بال 2017 fall winter collection تبع لوي فيتون. هاي ريليس كانت كتير مهمة لسوبريم وبذات الوقت للوي فيتون حنحكي عنه هلا. سو هالبارتنرشيب مع اي في كانت كتير انترستينج. سو اول ما نزلوا هالبرودكتس على السوق كانوا موجودين بالشوبس تبع لوي فيتون دغري الايتمز انباعوا، وبذات الوقت بلشنا نشوف بالسكندري ماركت هالايتمز عم بيعلى الفاليو تبعهم لتقريبا 3 تايمز الريتيل برايس. سو الفي نزلت بيان بهيدا 6 مانث قالت انه نحن البروفيت تبعنا زادت 23%. بس بذات الوقت سوبريم كمان بنفتت من هالبارتنرشيب. لأول مرة بتوصل الفالويشن تبعهم ل $1 billion من بعد ما باعوا تقريبا 50% of their shares ل The Carlyle Group. هلا in parallel مع كل هالسكسسز كان في a large contributing factor اللي محكينا عنه بعد كتير هو الأيجن ماركت خصوصا جابان and China. سو مثل ما بنشوف مع غير براند الأيجن ماركت دايما interested بالcontroversial brands، دايما لعبوا دور كتير كبير ب increasing demand given the larger market. سو هلا هيدا الديماند عم بيزيد من وراء الأيجن ماركت ومن وراء اليو اس ماركت خصوصا لسوبريم. سو recently سوبريم collaborated مع تاكاشي موراكامي اللي هو a Japanese contemporary artist where they raised $1 million لكوفيد. وهذا الشيء بعد بيأكد قديش الأيجن ماركت كتير مهم كان لسوبريم. So throughout the years سوبريم فتحوا a total of 12 stores مع 2 بنيويورك، 2 بكاليفورنيا، 2 بيوروب mainly باريس ولندن، و6 in Japan يلي بعد مرة فينا نأكد دور الأيجن ماركت جابان and China للسكسس تبع سوبريم. So الباث اللي أخذته سوبريم it was proven to be a successful one، وهذا الشيء خليهم آخر شيء to be acquired by the VF Corporation in November 2020 for $2.1 billion in an all-cash deal. So كل الكومبانيز اللي حنحكي عنهم in summary حنركز على 4 items: the timing, the execution, the idea and the funding. للسوبريم بالتايمينج كان من وقت ما بلشوا دايما ينزلوا البرودكتس تبعهم in time مع الماركت trends while also becoming a leader in creating trends. So هن وقتها كانوا عم بيعملوا بالآخر partnerships مع very large brands كانوا عم بيخلقوا هن الترند ليمشوا الماركت من بعده. و also they grew in parallel مع الفيمس براندز مثل نايكي وفانز وغيره. So بالاكزيكيوشن بال 28 سنة that they operated in واللارج سكسس اللي شفناه هالكومباني ما علت سبلاي اوف ايتمز تبعها، بس بالاحرى بالكولابس كانوا عم بيحافظوا على الستوك تبعهم. هن they were
manufacturing the products تبعهم وهن they are selling it بقلب stores تبعهم. They also applied minimal marketing where they only released ad campaigns يلي حيكون عندها impact كبير على الكوميونتي وبذات الوقت حيساعد to restate the initial concept of Supreme. So they have released كمان several videos, also a book which I invite you to check out. It was released in 2010 as a monograph showing the visual history تبع البراند من وقت ما بلشت. So للأيديا البرودكتس اللي نزلوها كنا دايما نشوف artistic style فيهم which is appealing to customers بقلب skateboard community وبراته, وأهم شي خلت هال90s culture موجودة بقلب البرودكتس تبعهم. وآخر شي بالفunding. So هن بلشوا ب $12,000 فتحوا في هالستور, بس Supreme أغلبية الوقت اشتغلت as a small team و did not require large external funding تيكبروا الأوبريشنز تبعهم من وراء limited supply والlimited market, فالشي خلتهم يحافظوا على الايدنتيتي تبعهم. سو هالبراند دايما فرجت قديش فيها تضلها تنجح وتضلها تكبر وتضلها تفرجينا شي جديد. So this is it for today's episode. Please feel free to follow this podcast and stay tuned for the next one. See you.